هاد الوصفة شحال ما شكرتها ما نوفيهاش حقها، قد ما هي صحية. غادي تاخذوا الماء اللي كديروه في طنجره وكديروه كيغلي، كتاخذوا الكمية اللي بغيتو ديال القرعة. انا كنت خديت هنا 10 دراهم وما درتهاش كلها، درت ال morceau الكبير، غسلتها حيدت ليها القشر وقطعتها مورسوات صغار، زدت ليها واحد الزليفه صغيرة ديال العدس الاحمر كنت وريته هنا تحدفات، وبصله كبيرة، العروق ديال الكرافس ما ديروا والو من غير الكرافس، غادي تزيدوا مليحة وبزيره والثومه بودره. هادشي اللي كندير انا، ما كندير حتى شي حاجة. الوصفة من قاع المطاعم بالكوزينه. شوية ديال الزيت النباتية الا كانت البلدية طبعا غيكونوا احسن. 15 دقيقة بعد ما كتغلي كنحسبوا ليها، كنزيدوا لها المعدنوس والكرافس. ما ديروش القزبر نهائيا باش تحصلوا على المذاق اللي كنهضر عليه. الكرافس معروف كيجي فن خاصة مع هاد الشوربة وديال السمك. 3 د القطع ديال الجبن بعد ما كنطفيو كنميكسيو كلشي وكنقدموها بالصحة والراحة. الا بغيتو تزيدوا.